وغير يحتاج غير هذا الزيت والزبده، ما يلصق لي، ما نزيد له والو. نحمسو مليح ونروح نغلق عليه la cocotte pendant 10 à 15 minutes. Voilà، الدجاج تمتم يدوب، surtout في هاد la cocotte، يتسمى ماشي cocotte، elle est puissante، طيب bien. Donc 10 minutes، un quart d'heure maximum يكون طايب. Voilà، نقدر même نزيد له شويه تاع la moutarde تاني، يجي بنين، يجي مليح بشويه la moutarde. Voilà، نزيد له شويه موتارد، تجي la sauce خاثره bien. مولفه des fois ندير له هكا la moutarde، كي نحب des fois ندير له كمشه تاع الزيتون تاني يجي بنين. Sinon نديرو هكايا، je vais l'accompagner بالبطاطا ونوري لكم تان، نخلي لكم الرابط تاع الوصفه تاع البطاطا لتحت. Voilà، بطاطا ب les épices. Voilà، هنايا نديرو يتحمس ونجي نوريكم كيفاش خرج à la fin. هكا مور ما تحمس مليح، عاوتاني نشوفو بلي طلق ال jus تاعو مع الزبده والزيت اللي درنا له. نروح نزيد عليه فنجان ماء. هذا الفنجان الماء يكفيني باش يطيب وتفضل لي une petite sauce. نروح نغلق عليه، نروح نغلق على la cocotte تاعي. Voilà، نغلقها من جهه la viande وندير لها voilà un quart d'heure ونخليها تطيب. Premièrement، كي تكون مقبل ما تصوني نديرها نار قويه، ومن بعد كي تصوني لي بلا هي بدات تحسب ندير لها à feu doux. Voilà، مور ما طاب الدجاج تشوفوه، دوك نجبده لكم تشوفوه طاب زبده بزاف طري. نجبدو ال plat تاع ال four. Voilà، نجبدو ال plat تاع ال four وندير له plat تاع ال four، ندهنو بالزبده ونديرو، نعاود نديرو في ال four يتحمر. هذه هي طريقه، ça va nous éviter des heures تاع الطياب تاع ال four. الدجاج على بالنا بلي يبطى في ال four باش يطيب. Non seulement عندنا دجاج محمر، mais en quelques minutes، 15 minutes exactement في la cocotte وهو طاب. Donc هنا نجي نحي ال poulet تاعي، هاوليك نسطحو في ال plat غير بالعقل parce que sinon يتفتت. Voilà، voilà، هكا نستفو، نديرو في ال four. وهاد la sauce دوك نوريكم واش ندير بيها. Voilà، ندير له quelques noisettes de beurre هكا ونعاود نديرو 2 minutes في ال four، نشعلو غير من الفوق قسمه يتحمر. Voilà، نحب نزيد نعاود نديرلو la moutarde باش يزيد يتحمر encore plus. Voilà، هكا ونديرو في ال four. Voilà، و la sauce هاديه نجي ندير لها les champignons، نزيد لها la moutarde. انا هنا حبيت نديرها sauce moutarde، نتوما اذا حبيتو ديروا لها la crème fraîche ديروا لها la crème fraîche هنايا. Voilà، نزيد لها la moutarde هاديه، c'est une moutarde spéciale marinade و صوص. هكا بهاد الكيفيه نعاود نرجعوه للنار. اذا حبيتو نتوما تعاودوا ترجعوه فيه مقله صغيره c'est pas grave، mais انا ما حبيتش نزيد نوسخ بزاف معن، نعاود نزيد نديرو هنا يعاود يطيب le temps que الدجاج يتحمر ونجي نوريكم كيفاش خرج le résultat final. على بالي باللي راح يعجبكم، surtout la rapidité تاعو و surtout que خفيف وساهل. جربوه ما حاش تندموا و partagez-le et ما تنسونيش ب les j'aime و les abonnements. Merci، au revoir.